Now we are going to learn the next lesson. It will start from here. وَلَتَجِدَنَّهُمْ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَتَجِدَنَّهُمْ وَلَتَجِدَنَّهُمْ ولتجدنهم دنهم أحرس الناس أحرس الناس على حياة على حياة ومن الذين أشركوا أشركوا يود أحدهم يود أحدهم لو يعمر لو يؤرم يعمر يؤمر ألف سنة ألف سنة وما هو وما هو بمزحزحه بمزحه بمزحزح حيه من العذاب أن يعمر أن يعمر okay بمزحزحه good بمزحزحه good من العذاب أن يعمر أن يعمر والله والله بصير بما بصير بما يعملون قل من كان Yes. قل من كل من قام عدوا لجبريل أودلي إجلنا عدوا أدولي جبريل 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 إبريل جبريل جبريل فإنه فإنهم فإنه نزله على قلبك قلبك بإذن الله
بإذن بإذن الله مصدقا لما مصدقا لما بين يديه من يتي من ي بين من بين يديه من بين بين يدين يديه يديه وهدى وهدى وبشرى ومشرى وبشرى وبشرى للمؤمنين. للمؤمنين. Good. من كان عدوا لله عبد الله عدوا لله عدوا لله وملائكته وملائكته ورسله ورسوله ورسله ورسوله وجبريل وجبريل وميكال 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 فإن الله فإن الله عدو لل عدو عدو لل عدو كافرين. للكافرين. Good. Okay. وما هو بمزحزحه بمزحزحه مزحزحه بمزح زحه بمزحزحه من العذاب أن يعمر أن يعمر والله بصير بصير بما يعملون. بما يعملون. Okay. عدوا لله عدوا لله then عدو للكافرين. للكافرين. Good. فإن الله عدو للكافرين. كافرين. Good. Okay, so this is your lesson for Monday. Okay, it is enough for today. We'll meet on Monday now. Goodbye, Allah Hafiz. Allah Hafiz.